ورا ايه ولا بيعملوا اي حاجه، خايفين منهم والله، خايفين منهم. ثوره بس ثوره بس ثوره ثوره ايه؟ الثوره اللي انت بتقول عليها سعادتك ما تجيش عليا انا بس. ارجع وكل زباله دفعني بشواله، ارجع وكل زباله دفعني بشواله، ارجع وفي وسط الساحه، ارجع وكل بجاحه، ارجع وفي وسط الساحه، ارجع وكل بجاحه، ارجع في العالم.